سيدنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شقق عند هاد المقاول الله سالات الجاهزية ديالهم بالقرب من الشاطئ، في واحد الإقامة فيها فقط شقة بكل طابق، 3 ديال الشقق في المجموع. مازال عندنا ال premier étage اللي غادي نشوفوا اليوم مساحة ديال 108 ب la cour، ومازال ال deuxième étage نفس l'appartement ناقصه ب la cour، دريجات ديال الرخام، passement ديال l'inox. من اصل 3 ديال الشقق تباعت l'appartement اللي في troisième، ومازال ال premier اللي كنشوفوا اليوم ديال 108 و l'appartement اللي في ال deuxième étage بنفس الفصاله، نفس ال design، ناقص فقط la cour، ناقصه ب 8 ديال الامتار بالمساحه ديال 100 متر. شقق اللي كيتواجدوا بمدينة بوزنيقه، quartier فلاورز، واحد من الاحياء اللي كتواجد بالقرب من شاطئ مدينة بوزنيقه، موقع استراتيجي اللي كيتواجد به هذا الحي اللي جا على الشارع او الطريق الساحلية الرابطة ما بين مدينة المحمدية والمنصوريه. la cuisine كتجينا بهاد la gamme، بهاد الجمالية، مخدومة بهاد اللوينات اللي كاين حاليا في tendance في la cuisine، مع سيليستون في اللون الابيض وزليج 120 coupe laser، pâte blanche في la cuisine، في الارضية وفي les salles de bain، في وحده من روائع شقق مدينة بوزنيقه. عندنا تريو في l'équipement ديال la cuisine، فيه la plaque، la hotte، ال four، عندنا ال micro-ondes، aluminium confort بزاج fumé باش مخدومين هاد الشقق، ال multijour ذهبي بهاد la gamme مع l'évier caisserie. L'accès la cour في هاد l'appartement ديال 108. نرجعوا l'entrée ديال l'appartement، نمشيو ان شاء الله نشوفوا الفصاله ديالها بالترتيب. على l'entrée تيجينا الصالون على اليمين والحمام على l'entrée ديال l'appartement على اليسار. حمام كبير واخد الحق ديالو من المساحة ديال l'appartement. مخدوم حتى هو بزليج 120 على 60 brillant. عندنا هاد ال séparation بهاد الزاج coulissant ما بين تواليت ما بين الدوش. عندنا toilette suspendue في la salle de bain اللي encastrée في الحيط. هاد la niche اللي شاده على الحمام كامل بالليل عطات حتى هي اضافه الجمالية ديال la salle de bain. الدوش كنشوفو حتى هو encastré في الحيط. Vasque اللون الابيض لي simple ومعاه مراية LED. الابواب ديال الشين في هاد الشقق بالكامل. اول غرفة نكتشفوها معكم في هاد l'appartement ديال 108، غرف اللي واخدين حتى هما الحق ديالهم من المساحة ديال الشقة. قلنا مازال ال premier étage اللي كنشوفوا اليوم مساحة ديال 108 ب la cour، ومازال ال deuxième étage نفس l'appartement بثلاثة ديال الغرف، صالون، cuisine، جوج ديال الحمامات بالمساحه ديال 100 متر. الموقع اللي كيتواجدوا فيه هاد les appartements ب quartier فلاورز، واجهه غربية بالشمس ديال العشية كاملة، في واحد من الاحياء الاقرب لشاطئ مدينة بوزنيقه. الثمن ديال هاد les appartements كيبقاو ب 10000 درهم للمتر، ثمن قابل للتفاوض. Bien sûr كيف ما كنشاهدوا des appartements بهاد la gamme، بهاد la finition، في هاد الموقع الاستراتيجي اللي كيتواجدوا به بقلب مدينة بوزنيقه. كيبقاو شقق كيستحقوا الثمن ديال 10000 درهم المتر. ثاني غرفة نكتشفوها معكم في هاد l'appartement، chambre ديال الوليدات. عندنا فيها بلاكار وعندنا فيها هاد les niches. اما la chambre parentale عندها الحمام ديالها وعندنا فيها بالكون وعندنا فيها بلاكار. شقق اللي كيتسلموا بهاد les équipements كيف ما كنشاهدوها في هاد la vidéo. Et voilà la chambre parentale. عندنا فيها حمام حتى هو بزليج 1.20 متر على 60. عندنا شرجم كبير على la façade ديال هاد les appartements. بما ان هاد الشقق جاو في immeuble اللي فيه ثلاثة ديال les étages، ça veut dire راه جاو على شارع ماشي على زنقه. بلاكار في la chambre parentale، l'habillage وال papier peint. خلينا البالكون ديال هاد la chambre مفتوح باش نشوفوا منه الشميشه اللي كاينه في l'appartement ديال العشيه، رغم ان الشمس في وسط الشقة ما كتساعدناش في التصوير ديال la vidéo. ال faux plafond باش مخدوم القبص في هاد les appartements مخدوم كامل simple ب LED ب les spots وبال profil LED. الناس اللي intéressés ب appartement بالقرب من شاطئ مدينة بوزنيق، 108 في ال premier étage ب la cour و 100 متر في ال deuxième étage، مساحة ديال 100 و 108 عند هذا المقاول في هاد جوج ديال les appartements اللي مازال. الثمن ديال 10000 درهم المتر négociable. حي فلاورز بالقرب من شاطئ مدينة بوزنيق. شكرا على المشاهدة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.